السلام عليكم، مرحبا بكم في لافورماسيون ديال بي او ال. اليوم غنشوفوا ان شاء الله الفيديو رقم 17 اللي هو الفيديو الثالث في لابودر اللي غادي يكون في لي طاليميت ultime، وغادي نشوفوا لو كا الثالث، يعني فاش كنلقاو المومون ultime صغر او كبر من يو ال، يعني غادي نحاول نخدموا على هاد لو تراجي هذا. فبالنسبه لنا لي دوني عطاونا اف سي 28 25 ميجا باسكال، عطاونا اف او 500، عطاونا المومون ultime، عطاونا فيها 0.552. فاول حاجه خصنا نحسبوا هذا المومون ultime ريدويت، يعني كيف ما كتشوفوا هنا ام اي شنو كتساوي بي على دي اس نضربها في اف بي او اللي هي الكونتران ديال البيطون. من اف بي او هذه اول حاجه خصنا نحسبوها. بالنسبه للعلاقه ديالها هي هذه، عندنا 0.25 نضربها اف سي 28 على الفا نضربها في غاما بي هو الكوفيسيون ديال البيطون. اما بالنسبه لهاد الفا هذه فيكس فاش كتكون لا ديوري سوبيريور ا 24، يعني عندك 0.25 نضرب 25 مقسومه على 1 نضرب في 1.5 اللي هو الكوفيسيون ديال البيطون كتعطيك 14.17 ميجا باسكال. دونك بالنسبه لهاد لي دوني هادو كاملين حنا متوفرين عليهم. بالنسبه للمومون ultime هما فين عطاوه لينا، دونك غادي نحسبوا المومون ultime ريدويت. عندك 0.552 مقسوم على بي في دي. بالنسبه للبي راه فيها 30 سنتيم، هي 0.3 مضروبه في دي اللي هي من لي زارماتور طوندو حتى للفوق اللي هي 0.55 وستنا مضروب في اف بي اللي هي 14.17. من بعد كنلقاو فيها 0.429. بالنسبه لهادي فهي واش صغر من 0.186 نو، يعني غادي نجيو مع التراجي. بالنسبه للتراجي هذا عاوتاني خصنا نقارنو هاد المومون ultime ريدويت مع يو ال، يعني يو ال خصنا نحسبوها اول حاجه. الا جينا نحسبوا هنا يو ال خصك تحسب اول حاجه هي مي ابسيلون ال كتساوي اف او على 200 في غاما اس اللي هو الكوفيسيون سكيورتي ديال لاسير اللي كيساوي بالنسبه لاف او عندك فيها 500 وعندك 200 فوا 1.15 est égal 2.17. Après on va calculer alpha L est égal 3.5 sur 3.5 plus 1000 ابسيلون ال اللي غادي تساوي 0.62. عاد غادي نجيو نشوفوا هاد العلاقه ديال يو ال اللي هي هادي، نشوفوا شحال كتساوي 0.8 مضروبه في الفا ال على بين قوسين واحد ناقص 0.4 مضروب في الفا ال اللي كتعطيك يو ال 0.372. دونك دابا غنقارنو 0.372 مع هاد المومون ultime ريدويت 0.429. دونك واش هادي صغر من هادي؟ نو، يعني بحال دابا في لوكال اللي قبل عاود رجعنا مع هادي، دابا لا غادي نكملو مع هادي. من بعد فاش غادي نلقاو اكبر غادي نحسبوا هذاك الراكورتيسمون. شنو كيساوي عندنا هنا الراكورتيسمون اللي هو 3.5 مضروب في 10 اس ناقص 3 زائد ابسيلون ال، راه ديجا حسبناها. مي هادي الف ابسيلون ال، يعني بحال هاد ابسيلون ال شنو غادي تساوي 2.17 مقسومه على 1000 ولا 2.17 مضروب في 10 اس ناقص 3. نتمنى يكون مفهوم. يعني عامل دي ناقص دي بريم بالنسبه لدي اللي هي 55 ودي بريم هو داك لونروباج الفوق اللي تيكون واخا هادشي كامل مقسوم على دي اللي هو 55 سنتيم. ابري غادي نضربوه في ابسيلون ال اللي راه قلنا ديجا غادي نلقاوها 2.17 مضروبه في 10 اس ناقص 3. كيف ما كتشوفوا دابا فاش غادي نحسبوها، يعني غندوزو نحسبوا الكونتران ديال الحديد او غادي ندوزو نعوضو داك الراكورتيسمون اللي عندنا هنايا. دونك هاديك 2.17 نضربو في 10 اس ناقص 3 باش نلقاو غير ابسيلون ال بوحدها واخا. غادي نعوضو عندنا دي كامله 55 سنتيم ناقص 5 ديال دي بريم، هادشي كامل مقسوم على 55 نضرب عاوتاني في ابسيلون ال هي 2.17 نضرب في 10 اس ناقص 3، يعني هادشي كامل كيساوي 2.98 نضرب في 10 اس ناقص 3. ابري غادي ندوزو لا كونترين ديال لاسي اللي هي 500 اف او على غاما اس 500 على 1.15 اللي هي الكوفيسيون ديال لاسي اللي كتساوي 434.78 ميجا باسكال. ابري غادي ندوزو المومون دو ريزيستونس ام ار اللي غادي نحاولو نشتغلو عليه اللي هو يو ال. ياك يو ال اللي فيها 0.3. دونك عندك هنا يو ال مضروب في بي اللي هو العرض اللي هو 30 سنتيم مضروب في دي وسيدنا اللي هو 55 سنتيم مضروب في اف بي اللي هي كونترينت البيطون اللي ديجا حسبناها.
دونك الا جيتي تعوض هنايا هي 0.372 نضرب 0.3 نضرب 0.55 نضرب في 14.7 اللي هو اف بي او غادي تلقى 0.478 ميغا نيوتن مضروب في المتر. من بعد غادي ندوزو نحسبو الزد هادي اللي هو لو براد لوفي اللي كيساوي دي عامل 1 ناقص 0.4 الفا ال بين الفا ال. دونك الا جيتي تحسبها عندك الزد هي 0.55 عامل 1 ناقص 0.4 مضروب في 0.617 اللي غادي تلقى من خلالها 0.414 المتر. دابا كيف ما كنقولوا هنايا الا دزنا الطريقه هذه يعني دونك غادي يكون عندك الحديد في الطوندو وغادي يكون عندك في الكومبريم، يعني غادي يكون عندك الحديد هنا وهنا ما غاديش يكون ديال المونتاج، يعني غادي يكون تكميلي كومبريمي واخا يعني نحسبوا ا سيكسيون مع ا اس تي. بو ا سيكسيون اللي هي هادي اللي كتساوي ام يو ناقص ام ار على دي ناقص دي بريم مضروبه سيغما سيكسيون ديال الحديد اللي هي 0.552 ديال ام يو ناقص ام ار اللي هي 0.478 دي ناقص دي بريم عامل 0.55 ناقص 0.05 اللي هنايا مضروبه في 334.78 ميغا باسكال. يعني هادي غتلقى واحد القيمه اللي هي 3.4 سنتيمتر كاري اللي تقريبا هي 3 الهوطه ديرونس ديال 14 واخا. اما بالنسبه للحديد ديال تحت اللي في الطوندو اللي هو هادي اس تي غنحسبوه اللي هو ام ار على زد زائد ام يو ناقص ام ار على دي ناقص دي بريم مضروب في غاما اس على اف هاد غاما اس هذا كوفيسيون سيكوريتي 1.15. ولا هادو نعوضوهم بالنسبه لام ار احنا ديجا لقيناها، بالنسبه لزد احنا لقيناها، بالنسبه سميتها ام يو هما فين عطاوك 0.552 ناقص ام ار حنا حسبناها. شنو كيبقى لك يعني دي ناقص دي بريم يعني 55 ناقص 0.05 ديال دي بريم غادي تلقى فيها 29.9 سنتيمتر كاري. يعني هنا غادي نلقى واحد لا سيكسيون كبيره ديال الحديد اللي غادي نحاولوا نوزعوها، يعني غتكون فيها 3 الهوطه ديرونس ديال 25 تكون فيها 3 الهوطه ديرونس ديال 20 و3 الهوطه ديرونس ديال 16. يعني هاد اس تي هادو كاملهم راه كيساوي هادشي كامل جمعتيه غيعطيوك شي فالور كبر شويه من 29.9 واخا. يعني كيف ما كتشوفوا هذا هو الفيديو رقم 17. كيف ما كتشوفوا شفنا خدمنا على الحديد فاش يكون في الطوندو وفي الكومبريم في ليطا ليميت اولتيم. بالنسبه للفيديو 18 مع الفيديو 19 غادي نشوفوا الحديد في لابودر في ليطا ليميت سيرفيس.